البنات، قبل ما نبدا لكم la vidéo بغيت نقول لكم ما تفلتوش هاد البرومو اللي دايرين لكم في ال centre ديالنا في الدار البيضاء في الولفه قدام الشيخ خليفة بن زايد. Promotion في ال soin hydrafacial، 12 ديال les étapes 200 درهم، واللي بغيتو نتوما كنتو جوج ديال الناس غيبقى لكم 350 درهم جوج الناس. ودايرين لكم برومو في soin protéine ديال الشعر، بالنسبة le soin protéine à partir من 500 درهم، على حساب اللي كان الشعر ديالكم طويل هو اللي تيتزاد الثمن. و le soin راه تاخذوا معاه اما soin visage cadeau ولا pose vernis permanent على حساب اللي بغيتو. وبالنسبة le soin protéine راه ماركة زوينة ديال البرازيل و sans formol. هانتوما هاد السيدة هادي صايبات عند بنتي، شوفوا الشعر ديالها تبارك الله كيخرج تيحمق. المهم اللي بغيتو تاخذوا rendez-vous تواصلوا في هذا الرقم هذا. بالنسبة للرقم الثاني اللي غيبان لكم مع ال papier peint، هذاك راه ديال السيد اللي في القريعه اللي تيبيعوا ال papier peint، كاسين ديكور، كاينين في القريعه معروفين. هاد السيد اللي عمرها دار سنوات وانا تنتقدم عنده qualité زوينة والتعامل من داك الشيء الرفيع، ما شاء الله عليهم، واحد الولاد الله يعمرها دار. بالنسبة لهذه البنات راه الكولا باش تلصقوا ال papier peint، هما راه تيديروا، يعني ممكن هما يركبوا لكم، غير حنا راجلي هو اللي ركبوا. المهم هاد هنايا صايبنا هاد la salle نيت فين تنديروا فيها les soins، نزوقوها شويه، درنا فيها هاد ال papier. بالنسبة لل papier تتقطعوا les panneaux، حنا بحال دابا شرينا ثلاثة الرولوات، كل rouleau تيعطيك ثلاثة ديال les panneaux، تيشط لك واحد الطرف. Donc حنا بحال ثلاثة ديال les rouleaux عطاونا حيط كامل وشاط لينا تقريبا جوج ديال les panneaux ونص. المهم تتقطعوا ال rouleau على حساب الطول، تتعبروا الحيط من الفوق لتحت وتتعبروا ثلاثة الرولوات ديالكم وعاد تتبداو تتلصقوا. هنايا بالنسبة للكولا راه تتخلطوها مع الماء وتتدهنوا الحيط. حنا دهنا الحيط هكا سميتو. المهم حنا قبل راه كنا تندهنوا هذاك ال papier عاد تلصقوا، هاد المرة درنا الحيط هكا ولصقنا. غير هو واحد الحاجة تردوا ليها البال، خاصكم تبقاو تخرجوا داك الهواء اللي تيبقى لداخل باش ما يبقاش لكم دوك البواقات. هذه هي الحاجة اللي صعيبة شوية في هذا ال papier، هو خاصكم تخرجوا الهواء اللي لداخل. واخا حنا حيت صايبناه في الليل، واحد ال partie اللي بقى لينا فيها واحد شوية ديال الهواء كاين، ماشي مشكل، واحد شوية ثاني يطلع لنا في الراس ونبدلوه. انا عزيز عليا دائما التغيير. عرفتي، عوض ما تصبغوا تديروا ال papier، تيعطي واحد النظرة زوينه، تيبدل لكم الديكور كامل. مرة مرة الواحد يبدل، ما فيها باس، حتى النفسية تترتاح. لا في الديور ديالكم ولا اي بلاصه، راه كاين ديال les salons، كاين ديال les têtes de lit. شوفوا هذا البنات، هذا صايبته في واحد البيت، خدمناه بشوية وبالمهل، جا مفيني مزيان. ها نتوما كيف تتشوفوا. دابا غادي نصوروا في المحل باش تشوفوا. بالنسبة للكاسين ديكور البنات، كاينين في القريعه قدام ال pharmacie وسيارة التعليم. المهم هما راه عندهم هذا هو الرقم ديالهم اللي تيبان لكم. عندهم فيسبوك، عندهم تيك توك، غديروا كاسين ديكور غيطلع لكم، انستغرام. تيديروا gerflex، تيديروا ال papier peint بجميع الانواع، تيديروا ال papier adhésif، تيديروا ال bardage. دابا اللي ولا في بلاصة فين تيديروا في بيوت النعاس ولا البلاصة ديال التلفازه ولا، وتيديروا كي قلت لكم تيديروا هذا حتى ال papier اللي تيدار هكا ما بين ال potager والبلاكارات في الكوزينه. المهم كاع les papiers راه تيديروهم، عندهم اشكال وانواع ديال ال papier peint، شكيلات زوينين. هانتوما انا حاولت غير نصور لكم واحد تاخذ واحد الفكره. اللي بغات تجي لعندهم تواصل معاهم في الرقم ديالهم، يصيفطوا ليها ال localisation. هما باينين جاو في الشارع ديال القريعه، معروفين، كاسين ديكور راه مكتوبة كبيرة زكريا. التليفون هذا البنات راه ديال المحل ديالهم. وبالنسبة للتليفون اللي في الفيديو في الاول، هذاك اللي بغات، هذاك راه ديال بنتي اللي بغات تاخذ rendez-vous على حساب ال centre ديالنا. هانتوما البنات شكيلات يجيو فنين، تيدار في الصالون، تيدار في بيوت النعاس، بيت الكلاس. كاين اللي عندهم الموديلات اللي تيداروا، قلت لكم papier adhésif اللي تيدار في الكوزينه، يعني عندهم gerflex، عندهم ال bardage دابا اللي ولا بالعود تيجي تيحمق. واثمنه جد مناسبه. بالنسبة حنا ال rouleau خدناه ب 110 دراهم. كاين عندهم موديلات اخرين ديال 140 درهم، 150 درهم، ولكن عندهم اثمنه جد مناسبه، لحقاش شي بلايص اخرين راه تتلقاو ما كاين غير 300 درهم والفوق، 400 درهم. هنا عندهم اثمنه مناسبه، يعني تتبدلوا الديكور ديال الدار ديالكم بواحد الثمن اللي بسيط، في عوض انك تجيبي الصباغ وتصبغي. هذا تيعطي ثاني واحد المنظر زوين، تيبدل لك. راه مثلا اللي درتي غير في شي حيط في الصالون ولا بيت الجلاس، راه تيبدل complètement، تيبدل لك الشوفه. هادو ال papier adhésif، هادو كاينين ثاني ديال الوليدات الصغار، عندهم Gerflex كيف تتشوفوا، ها هو Gerflex. هنايا كاع les modèles والالوان ديال Gerflex. وعندهم ال bardage اللي ولا دابا دارج على الموضه، تيديروه في الصالونات ولا في بيوت النعاس، ها هو ديال MDF. هانتوما ال bardage تيدار مع التلفازه. هنايا تتمشي راه عندهم حتى les catalogues، تتشوفي حتى ال papier كيف تيجي. ال bardage تيدار مع في البلاصة فين تدار التلفازه، ولا تيديروه حتى في بيوت النعاس في les têtes de lit، تيجي زوين ديال العود، تيكون في الالوان على حساب اللون اللي بغيتو ديال العود. وتيديروا حتى les posters. هادو البنات موديلات ديال الخدمة ديالهم ديال ال bardage، شوفوا كيف تيجي الخدمة ديالهم زوينة، تيجي تيحمق. هذا هو ال bardage ديال MDF. وغادي تشوفوا حتى الموديل ديال ال poster.